ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ مرة أخرى معكم من كوزين إبراهيم رسال. جيت من هذا الفيديو، جيت نتقاسم معكم واحد البوستري هو منعش، خصوصا حنا مقبلين على فصل الصيف، وإن شاء الله يكون بوستريت يعني يكونوا منعشين ويعني مبردين. الانسان دائما تيعتمد شي حاجه تكون خفيفه وبارده، يعني الانسان تيهرب من هذيك الدهنيات وكثره يعني السكريات بزاف، شي حاجه خفيفه ظريفه. على بركه الله في هذا الفيديو نشارك معكم واحد بوستري منعش بالليمون وب بايديال ديال الحامض كما تشوفوا هكايا. الحامض عندنا لتر ديال الحليب، عندنا السكر، عندنا المايزينا، وعندنا الليمون اي الحامض، يعني مع عصير الحامض لتر ديال الحليب. على بركة الله نكبو الحليب، الحليب على كل حين يكون دسم. نزيدو شويه السكر، نزيدو فلون، صحيح كويس. نزيدو مايزينا، صافي نكملو المسائل مزيان. هنا تنحبسو تنديروها فوق النار تكون هادئه، ومع التحراك حتى تطيب مزيان، تتفور كاع يتفور. ومن تما كنزيدو هذاك السائل ديال الحامض، المعصور ديال الحامض، عصير الحامض. دائما فوق النار تكون هادئه، ودائما مع التحراك ما نستمروش في التحراك حتى توصلوا يعني البخار تطلع فوق شويه، يعني تطيب، يعني تتبخر. صافي تنحيدوها. استمروا صافي. من بعد نزيدو هذاك العصير ديال الليمون الحامض اللي كنديرنا تنديرو من الفوق. دائما خليه يطبخ. استمروا. عشان تكون هاد السائل بهاد الطريقه هذه كما تشوفوا. صافي تنحيدوها. انا نوقفوا. صافي تنحيدوها باش ما تحرقش لينا. اذا من بعد ما طيبناها خلينا تبرد شويه، تكون هذه النتيجه هي هذه. تنكبوها في كيسان، تكون النتيجه هي هذه كما تشوفوا. يعني صدقوني راه منعش، يعني منعش اقتصادي. هو خص يعني لابد خص يخليوه يبرد شويه، خص ضروري نعمرو الكيسان ديالنا. بطريقه نستمروا بالطريقه هذه.
تنزوقوا بهم شي نعناعات. بما انه منعش سكو فيه الوسط. كلشي على حسب الديكور. تكون هذا هو الشكل النهائي لهذا البوستري اللي قلت لكم. تكون بصابور ديال الحامض مع مايزينا يعني والنعناع تيجي هائل هائل ومنعش. جربوا خصوصا هنا في فصل الصيف، مقبل على فصل الصيف. إذا تبغي شي حاجة كما قلت لكم باردة، تبغي تكون شوية يعني منعشة وتخلي شوية الحيوية في بنادم، خصوصا في الحرارة، مع الحرارة تكون طالعة بزاف. وأحسن بوستري هو هذا بالنسبة لي أنا، يعني جمهور يعني ديال كما قلت لكم فلون ديال الحامض. تكون النتيجة يعني هائلة. تنخلوه يبرد شوية، نحطوه في الثلاجة، يعني ماشي في الفريغو وإنما تحت في عليها في الثلاجة لداخل بواحد شويه. عطوه 15 دقيقه ولا 20 دقيقه. شد راسو كما تشوفوا، راه بشويه تيشد راسو بشويه بشويه كما تشوفوا بهذه الطريقه هذه، وتكون النتيجه هائله. جربوا. مره مع الانسان واحد الملاحظه، مره مع الانسان في حاله مثلا الى لقى شويه نقص سكر، زيد شويه سكر. يعني زيد شويه سكر اثناء التحريك، يشوف واش يمزجو مع السكر، يكون مدمج مع السكر باش ما يخليش حتى الاخر، باش تعطيه تكون النتيجه هائله. وأتمنى يعجبكم هذا البوستر هذا، وإن شاء الله نتلاقى معكم في مناسبة ومع الجديد إن شاء الله. ما تنسوش اللايك، ومرحبا بكم.